قالوا الجزائر منتصرة. على واش منتصرة؟ اعطينا على واش انتصرتوا. على اسبانيا؟ لا. انتصرتوا على المروك؟ لا. انتصرتوا على فرنسا؟ لا. واو، ينعدي جدك، على واش منتصرة؟ على واش؟ يبيع البترول باش يشري البصل ولا باش يشري الثوم ولا باش ندير البصل تاعي وندير الثوم تاعي وندير الحليب، الغبرة تاع الحليب تجيب 300 طن، ما تجيبش 310. واش يجيب لك الدلاع؟ واش يجيب لك القمح اللي يشري عليك انا ب 600 الف القنطار؟ البطالة نتاعنا حتى لو ما قدرناش نقضي عليها اليوم، نقضي عليها من على عامين ولا ان شاء الله، وهي على كل حال اليوم في مستوى فرنسا. الدول الاوروبية بدات البطالة تطلع.